بارك الله فيك. بالله على سلامتكم. الحمد لله على سلامتكم يا عمي. الله يسلمك. حقونا يا عمي، حقونا يا عمي. سمعتوا طالعين؟ طالعين الصبح. الله يعطيكم العافية. هاتوا خبز كمان، هاتوا خبز كمان. كيف الوضع؟ والله وضع مجاعة. ايش مالك يا اخي؟ مجاعة. والله بدي اروح الجواز في ناس كثير امبارح. قديش لك مكلمة؟ خيرين يا جماعة، تبكي عشان خبز. إلها أكثر من شهرين ما أكلتش خبز. متخيلين لوين وصلنا؟ كل العالم اللي قاعد بيتفرج خبز، مش قادرين نودي للشمال خبز، والله حرام. ايش مالك؟ ليش بتصيح؟ قديش لكم ما اكلتوش خبز؟ لنا من شهر 11 من يوم الحد. يا الله. الله يخبطكم، الله يكرمك، الله يكرمكم يا رب. الله يكرمكم، الله ينصركم. كيف زاكي؟ عجبك؟ كيف الاكل؟ زاكي؟ حيوي. والله بتاكل حاف وناس. كيف؟ ألف ألف والله. أمانة زاكي؟ والله ألف ألف. والله حبايبي الله يرى. ايش اسمك انت؟ ايش بتصير بس تكبري؟ يا رب فكر على الله يا حاج. فكر على الله. شكرا يا عم. السلام عليكم. السلام عليكم. بالله على السلامة. كيف حالك؟ اشتقت للخبز؟ واحنا والله يا نانا، احنا اشتقنا تكونوا انتم بخير. ليش بتصيحي؟ ها؟ زاكي خبز؟ خذ هيجيب لي كمان. حط معه خبزين. الحمد لله على سلامتكم.